اخويا بلال. نعم خويا. راك سقسا شحال ضبطناك سقسا وينك اصاحبي اصدقتي الفرصه. لحظه، مؤخرا صاحبي تمازيرت بزاف تاجان في اليوتيوب، ما قال السير صاحبي. واه. دوكو فيما والو. ماشي غير غنبداو. ماشي غير مازال. قريبه حيت قدنا بعدا اليوتيوب نو فيما ما كيسي فين نبداو. علاش؟ تسنت علاش؟ الربح، الفلوس، اي حاجة قلنا الفلوس تنبدا زرزتو، ولكن لا نبدا نفهم لا نبدا نفهم. وتمكنا غا صاحبي سلا خمراني كاين كريا غيان نونا دينا دوك سقسا غنسي ني ترزم جيمايل كريت القناه صافي درت شي الارباح بان والو. لا لا، ما يمكنش. نقراو الفيديو دو المشاهدة داك والو. الشروط تسنت البداية اليوتيوب. البداية اليوتيوب اسيدي سهلت المزايا، ترزمت القناة دغيا وكل نتشا شنو الشروط، ديك الشروط خصك 4000 ساعه. قلنا 1000 مشترك، 4000 ساعة تبان كي والو، ولكن كتخصك الخدمت والخدمت والخدمت عاد تحقق الشروط او 4000 ساعة تود 1000 مشترك، ومع ذلك خصك الخدمة فيديوهات تقريبا يوميا. يعني خصك كي كل محتوى ديما الفيديوهات. لان ديك حاليا ديك الدراري مسكر، لان الدراري مسكر استغل القناة باش انت فهم موجود 4000 ساعة. هذا تغمى غنا هناك الفيسبوك ناريس القناة، ولكن دايتيني النصب كاين كاتيني فهمت، يعني قلت سميتي انا بنادم النيت تاخذونا قابل نصبنا شكون كربي نصب، يعني لا مرة خصنا نقلق الله ان شاء الله مرحبا. وتنا كاك سقسق ديك ان شاء الله ضيف لو كان لوخ انا يانا. لا لا مرحبا ندري انا وزا كل الاشكال اسيدي. اش تربى خويا؟ الو السلام عليكم. اهلا وسهلا سيدي، بخير لاباس عليك؟ ماشي مزيان الامور هانيه؟ الله يحفظك الله يحفظك اسيدي. الله اكبر الله اكبر، اجركم الله سيدي. والله مشي لا حاجة يخدم وليد تسوى غير لا اله الا الله محمد رسول الله. هي الصباح هذا مسكين لا اله الا الله، ايوا ترحم ربي مسكين، لا حول ولا قوة الا بالله. انت شنو؟ ما عليكم غير بالصبر سيدي، ما عليكم غير بالصبر، لا حول ولا قوة الا بالله. ادغرنا كاينه غير صبرات والله لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. يا والله هي مسكيني مرض شوي، انني تلقت لي معنا كان المرض عادي مش هكا شنا. ايوا ترحم ربي، لا عندك ربي بقاتنا الدراري لا عذرني خلات الموت هات لا اله الا الله، اتينا سعيد اختي امين ان شاء الله. لا بد ندو انا القضية نولي ما ديك عاود بحال تا كيخفني كصاحبي هنا وديك كل النقاش، ولكن ان شاء الله خصنا ندو ديك نسكي الواجبات كل المشكل ان شاء الله. ياك عز ربي تسامحتها ضروري داسنا على الماء الدراري ان شاء الله قتل قلت دكتور قلت قني اللي دينا ان شاء الله ونعم. يا الله سمح الله رحم الوالدين، بارك الله فيك. الصبر الصبر ما عليك بالصبر. يلا جزاكم الله سيدي، ساعة سعيدة. يلا تبارك الله عليك. من ديك شنو اخا؟ ابراهيم السي ابراهيم مسكين متيان يموت الله يرحمه. انا لله وانا اليه راجعون. وراه عدل يا صاحبي صاحبي اشكون سلايد انا وسنتنا ياكل مرض هي ورزتك نموت مسكين. ورزتك لا حول ولا قوة. اتي سيد هذاك انك يسني امين كنت سني سعيد كاع مسكين ينسيد لا عمره دار والله. الا غير نبدا كنا نفس لاك مراكش نريح حديد زي القهوة نشنسو نفرح سلف الرحيد ساعة لما كان ساو نيدات تماسنا انا كنقول مانتي ولا مانت معناها الدنيا لا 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 او تصفرح هكا وديالنا. خص غير بعض المرات بنادم بدا يتغميسو نايف انا يسكر لي حسان يسكر كان الخير ما تيضاك كلشي زرا خويا. او السي ابراهيم مسكين الله يعمر ليه الدار غاز واعر كيضارمز. وما كاين هذيك يوزينك معناها على حسب الوليمة دونا. فوالا ديك انا الوليمة اخويا قلت بيت نكره كنت كنبغي الله تعجب. ولكن انت خصك تسكر الواجب. لا خصك الكرسي انا بديت. لا بنادم هذيك غير فهمت جند العزات من هنا دغيا على ديك بنادم يعزات مدن يعني بدلت الساعة سطيان ماشي ندوغ مثلا كاين زايد غاس الناحمي خصها يدبر الماكلة يعمر يدا تاك جاتنا خصها شوية مرة كنا انا دوك ريك الدور ناكل الدور الفوق ولكن داير تغمي الحال. ولكن ان شاء الله خندوز الفقيه نسقسيك المسالة ندوز الفقيه حيت علاش نزر مينا حيت علاش ان السيد مسكين المتزير كاز صاحبي والغسيل اللي ما تصرا في زريه الشواني دريم دون مدن راس تعزام دون دون خوان النفس نسن لا لا ويدار الله صافي انت ديك سرات قبل الموت خاطر نسي تقول لي انت قالت تمطوط قال المشكل ما رات قبل لا اله الا سرات قبل المدة ما صبر ما طرعان شوية صاحبي هذه قربنا حسبنا ويانا صاحبي ما قال لي قلت وناقش هذا شنو خصها تناقش هو هذا القضية كاكو قيمة كذا فهمت. وفيما نك البلانس الميغا زعما وفيما الى حد الان طرح لنا السؤال شكون السيد اللي قال لي ما راه الموت الدغ الا ميد ما نسكر ديك ان شاء الله ربي سبحانه وتعالى قند تناقش الفقه المسالة هو الاول ابار ولكن خصها على المسيح امين نك قد صغر غير امين ياك تلقات ان شاء الله نعاون السيد حشومه او تلقات خلقني لا غادي نكاو نكاو ديك بلاش تغري ديك تاع غير الا غير الغرض ياك لا تخلق سين السيد شكون غادي تغرط غادي ديال ان شاء الله تلقات لي موقع ديالنا قول الدين تزور سكريت تلقات قبل ندوسو الغرض وشوف ناخذوا الغرض ناضغي ياك سيدي غاميني غاسان ما يجران ما يجران. تلقات ان شاء الله ادنك غير يتعزاتنا نسلاو الفقيه. حيت الفقيه غير سنين الله يقبل زعما ديتو غوريت قبل كون يدوز العزار. عندو نسقسا سنين ما قال مسألة باش نفاكو دان الشك. صافي مزيان ودنا حنا صافي هو. يلا شوف الله يخفني شي. صافي قازاد خشو ديك داش كذا تقلق ساونا يعني نبدا كل ديتو كاع صغري ان شاء الله صافي يكون خير. الله يخليك سيدي. كي نقدوا قدر الغرض المهم تلقوا تو نتعاودوا. المهم هذا هو. ان الا ان شاء الله باذن الله. يلا تبارك الله عليك. هكا ربي. الو وبلال ما نزاك صاحبي هادي ما يداك ليها. يلا دا تقلع. سلام. اخي بلال النور كلشي مزيان تعاون. هناك انا منا غاسي ظلمتها صافي الامور مضبوطة انتم. يلا لا او تعطلت باش غنسوي تو على الاقل سميت هاني سبينت سيدي النبي صلى الله عليه وسلم حسن نس الاحاديث الناس اوري لك الحديث حلو كتب الدنيا كله الا قيس باللي سيدي النبي صلى الله عليه وسلم الوقت اللي تموت تمغارت نس خديجة ولا ثروانس ولا مدوكانس ولا تجرنس يعني اسمون مد في الماكلة سكن السلوكت ارشتان ارسان ارقى القران اشكون موت ورت ولاد الماكلة يموت بنادم نرحم نعزي ولي ثروانس نعزي تمارتنس نعزي الفاميلانس نروح في حالاتنا يقسم ربي مسات نتعاون نعاون نسيسن ماشي فلاس النهجم وكان غير العدد ميداني تمتات باباس عارف فلاس التيريان تقل رد فلاس فين ميد وردارس ما سيسكر السلوكت يخص يفتو الديسك الكريدي يخص يفتو ديوي فلوس يخص يفتو ديوي غروم يخص ديوي برين يخص كذا يحوليسك غير كان ردنا نمد نغادي قال مسخوط ودار كي تقل تمار نسا تمت الفلاح الشكا وراك كيف تمارت الصدقة هنا وورت لا يا العدد ميد نغينا التعتقد بلي الصدقة تلقى الدين تلقى الشريعة تلقى السنة تلقى الواجب هنورت لا ديال العدد ميدنا التسكار غير باش يمدنا افلاس سوال تورتي اما لا الاجر ولا السنة ولا الدين ولا النبي صلى الله عليه وسلم ولا الاسلام تا غير يقصد الجمع الميد ديسكري كان واللي راه يبين يعني ريسك التريتور يا ويد القوت الشوا يا ويد البصيله يا ويد كذا باش ديري ميد اتي فلان تبارك الله يسكر في باباس الصدقة المليح انت الوقت الليلة باباس حدونيت ورجيل زيوه واش كان وراك وين طرد الباباس اللي حسو لي يعيش اللي حموت انت عادي راه يبين كيبين يمد ماشي سيتوب ولا يندم. كذلك المناسبات اركيس تمنن ديال القوة انت مغارين القوة الدريت ها ما يسغيون ها ما يتزان ها ما يتماغن ها ما يجمعان ها ما يسخفن ها ما يتبرقاقن ها تلقاتي قمي زود السوق وكان المقصد الموت رسول الله طيا ليس والحوف لا ولا حلق راج قوتي فلوس قوتنا كذا دريت كرا ما كرا كرا تزيد كرا غارين جمعان كرا التليفونات كرا التصوار كرا المهم إيروين دا حتى شكال بعض الطفيليين كرا مدنتني وراسني غراتيان وريس الميت ورجودي سيما كار وردارس انت واش كان غير باش يعيش انيك الشوم اللي سنت الفوقيات انك الاحمر بالميت اوا عظم الله اجركم هذا سي داوني بيد ربي انتهت وريس الميتا وداس كيسي لا السوق سوا يتعذب انت ويت نحبو النص السكان ميد نحت ميزار دي دوران يحمو كرانيان ولا كرانيات ماشي اي تقمين ساري يسكن الماكلة ويس 3 ايام ولا 7 ايام اشكل ندهرس الميدن وهو يخص تجار ننسن د الفاميلا نسن دميدنا اللي يسني قربن اري سنو تيرمت او انت ميدنان اشكو تمغات لي مو يموت ركاز ولا تمغات لي مو يموت باباس ولا يموت سيويس ولا يموت سكماس. ورديوشكا اي سنك شمرت السنوات نيا تصوب تيفولوسن ار تصوب تيبرين ار تبيت الخضرت انت تني درس المصيبة الموت ريز دحن ايزيس نزيد نكونيات المصيبة يضنين القوة نمد ديال الفلاسفي. وكان الوقت اللي نصيفط نكني الماكلة اللي قسم ربينا منصدار يميدنا السكم نسن هانو هنش كان ريس بيان باللي يا مسلمن كان يوفوس باللي تلاقرات نح المعاونه باللي تلاقرات نح المحبة باللي مسلم ريت تواسيق ما مسلم دارتي التافا حلو الفرح ولا وقت الشدة. هونش كان قايل الحق اللي كيتفار وتجارنك اللي يحضر سيد الفرح يحتج الماعن واللي يحتج اتساع واللي يحتج الفراش لا يحضر سلا الموت احتجت تواسيت تبيت ديس تعاون ديس لا حل مسائل الوراق ولا حل مسائل باش يسير ما يموت ولا تدفن ولا خصها الطوموبيل ولا المهم هونش كدير يسبين بلي مسلم كان يوفوس. كونات على بال القضية ديال السلوكت القضية ديال عشان الميت هان راه توقعوا العداد المخالفات راه توقعوا الاهانة يوال ربي تبارك وتعالى راه توقعوا الرياء راه توقعوا الاسراف في الماكلة راه توقعوا يعني الاكل الاموال اليتامى كل شيء تيغاوسي ويناد هانو نفع الميت سوالو ما ينفع الميت ربي ادي سندعو.